ما يمكنش قصه اليوم، راه ما يمكنش تخيل انه يكون كيوقع بحال هادشي في العائلات المغربيه. كيفاش هاد خونا غادي يحصل ما بين مو ومرتو، وشنو غادي يدير وشنو دارت مو ليه؟ قصه بغيتكم تسمعوا لها مزيان وتحكموا في الاخر. ضروري بغيت الاراء ديالكم كاملين في لي كومونتير. المهم خونا كيعاود بواحد الحسره، ما يمكنش. تبعوا معايا القصه، وقبل ما نبداو ما تنساش دير واحد ابوني وبارطاج. القصص الجايه راه واعره، وان شاء الله غادي يكونوا جوج قصات، وحده غتنسيكم في الاخرى. الناس اللي عزيز عليها داكشي ديال الشعوذه وداكشي نتاع السم بين الجيران، القصه الجايه راه شي حاجه للاخر. ما عليناش، نبداو في القصه اليوم اللي كيعاودها صاحبنا بالعنوان ديال رجعت ولقيت مرتي كتاكل اندومي يابسه. وفهمت طمن هذا العنوان غادي يبان لك الدق. المهم زكريا تيقول انه خدام في المانيا في واحد المصنع ديال الحديد، مخلي المدام ديالو في الدار، فهمتيني، مع مو واختو يعني عادي ليه دير الان الامور مزيانه، كيمشي كيخدم كيرجع في حالاته. المهم كانت المراه ديالو حامله، وهو خصو ضروري يمشي يخدم، حيت راك عارف كيشد دي كونجي وكيعاود يطلع، كيشد كونجي وكيعاود يطلع، ومازال ما طلعش المراه ديالو. المهم قبل ما نسافر اخر مسافره ديالي للالمان، انا داير مع الطبيب، عارف كلشي، هو هذاك عارفين فوقاش غتكون الولاده وهذه العمليه وداكشي. خليت الوالده الفلوس تقريبا واحد 10000 درهم، قلت لها هذه خليها اكسبري ديال الولاده ديال البنت، يعني ديال المراه ديالو، وبالمناسبه راه غتكون عنده بنيه، يعني فهمتيني، ديال بنته. وخليت لها لاكارت، قلت لها فوق ما خصات شي حاجه جبدوا الفلوس، المهم ما تشطريش على المراه ديالي، خصها تولد فهمتيني في واحد الاجواء مزيانه. حتى لهنا الراجل راه داير الدور ديالو مزيان، والبنات حاولوا على لي كومونتير. هنا راه كاين واحد المفارقه وفي الاخر غنهضروا عليها. خونا قال لك مشيت ضرب ديك 4 شهور، المراه ولدات بعمليه قيصريه مزيان، صافي دازت الامور بسلام. هادي انا فرحان، ما قدني حتى شي فرحه، تزادت عندي البنيه. المهم صافي جايني مع راس العام، قريبا راس العام. انا شنو درت؟ كنت مقطع الطياره على حساب 5 يناير، ولكن خوكم راه ما يمكنش. توحشت المراه بزاف وتوحشت بنتي، وراكم عارفين ديك الفرحه ديال كتقول عندي واحد البنت. ما قديتش نصبر. المراه كانت ديك الساعات يلاه والده تقريبا بشي 11 يوم. شنو درت؟ واخا صراحه كانوا الطيارات غاليين، حاولت نشونجي لا دات نتاع الفول ورديتها 31 ديسمبر. ما قلت حتى حاجه، قلت راه ندير واحد المفاجاه. انا مالي نضار، شريت الكادوات للمدام، شريت الكادوات لبنتي. ضروري راك عارف خصك دير كادو لامك، الشوكولات وكذا، وهادي راك عارف ديك الاجواء ديال راس العام. صافي شديت الطياره، حتى جيت خدامه بالدار، حليت الباب، الدار ساكته، ما كاين حتى واحد. كيفاش هذا الشيء؟ والبرد صراحه ديك الساعات كان البرد قاصح، الدار ساكته والبرد واحد الجو فهمتيني ديال ما كاين حتى واحد. ما فهمت حتى حاجه. واحد شويه نسمع البكا ديال بنيه صغيره، ولا المهم الوليد صغير، وهي راه بنتي جاي من الكوزينه. تخيلوا معايا خوتي فهمتيني شو على صدفه كي دايره. حتى كندخل كنلقى المدام جالسه بوحدها، وجهها صفر، راكم عارفين فهمتيني، بالنفاس وقيله ولا شي حاجه. المهم وشاده كرشها بيديها في البلاصه اللي فاتحه منها، وكتاكل في باكيه ديال اندومي. تخيلوا معايا خوتي كتضرب في اندومي، مرا حامله كتضرب في اندومي، يعني عوض ما تاكل البروتينات واللحم وهادي. وانا عاد موصي عليها ماني نضار الوالده، وكتقول لي سير ولدي وتهنا، راه مراتك راه بنتي. تخيلوا معايا ديك مراتك راه بنتي. وهنايا خوتي راه بغيت نهضر على القضيه هذه. راه الاغلبيه ديال العدوزات والرجال فاش كيتزوجوا صافي كتقول له صافي كتقول له موراك فهمتيني، حسبها بنتي. هاد الديسكوسيون كتكون بزاف بين العدوزات والبنات، ولكن في الاخر كتقلب. ما عرفتش علاش صراحه، من غير الا من رحم ربي. المهم خوكم ضربني الضوء، صافي بقيتي كنشوف داك الشيء، واحد المنظر صراحه والله ما تخيلوه. والبنت ديالي محطوطه تمايا، راكم عارفين، والبرد، ومغطيه غير بواحد الملايه صغيره. صراحه بقى فيا الحال واحد الدرجه، راه عرفتي راه الارض دارت بيا. عرفتي سولتها بديك الصدمه، قلت لها فينا هما؟ قالت لي هي فهمتيني فيها واحد شويه ديال الوجع والدموع. قالت لك مشاو لمراكش. كيفاش مشاو لمراكش؟ قلت لي راه يلاه مشاو هذا الصباح، هذا وراه ما خلاو حتى حاجه، والثلاجه راه كتصفر، وما قديت نطيب حتى حاجه، الفريغو حتى هو خاوي. صافي وراني لقيت هاد اندومي هادي انا جالس كنقضي بها. خوتي راه في ديك اللقطه راه واحد الشعور ما يمكنش. وبيناتنا خوتي الفاطميين صراحه هادي قاصحه شويه فهمتيني. بنتك وانت جاي فرحان، وهادي في الاخر تلقاها في ديك الحاله صعيب الحال. صافي قال لك وانا نسولها ديك الساعات واش كليتي شي حاجه اليوم؟ قالت لي والو، راه من البارح. ويلي المراه والده ونافسه وما واكله والو من البارح. صافي ديك الساعات عرفتي شنو جهلت، دخلت باغي نصيفط لهم من واتساب، حتى كنلقى اختي محطه واحد ستوري في واحد لابيسين في مراكش، حتى ياكلوا ويضربوا مع راسهم فهمتيني، وفيها واحد الجمله فيها راس العام مع العائله الحقيقيه ياك اختي. صافي فاش ستوري ما هضرتش معاهم، صافي درت انولي، مشيت هزيت بنتي خطيتها مزيان. المهم قديتها، كومونديت الماكله، وعيطت لواحد الطبيب كنعرفو، قلت له زعما في هذه الحاله هذه واش يكون شي مشكل ولا شي حاجه. صراحه قال لي لا. صافي الحليب، جبت الحليب، الدواء الا كان خاص شي دواء ولا شي حاجه. المهم عنيت بالمراه،
ومشيت جلست حداها حتى نعسات، ولكن خوكم راه ما مسروطاليش. واحد شويه وانا نتفكر راه عندي واحد الكاميرات، انا كندير واحد الكاميرات بحكم كنمشي لالمانيا، داير كاميرا في المراح يعني في الكولوار، ودير كاميرا في الكوزينه، يعني كاع البلايص اللي كيكون فيهم فهمتيني يقدروا يدخلوا الشفاره ولا شي حاجه بحال هكايا راني مسيكوريزي الدار. والمعلومه ان الدار ديالي ولد المدام هما اللي الدار يجيو عندي باش يقابلوا المراه، فهمتوني؟ يعني راه الدار كتكون المراه بوحدها في الاغلبيه الاوقات، وكنحاول فهمتيني نسيكوريزي الدار. صافي مشيت كنشوف الكاميرا، بقيت كنرجعت للتسجيلات ديال داك الصباح النيت حتى كنشوف واحد البلان ما يمكنش. اختي حلات الثلاجه بانت لها خاويه، قالت للوالد ديك اللي بانت ورا الثلاجه خاويه راه ما خلينا لا والو، قالت لها خليها تدبر راسها ما عندنا ما نديروا لها، يلا نمشيو خليها. هنا فهمت كلشي، هنا فهمت ان الوالده راه ما مسوقاش كاع المدام، وفهمتيني كدير لها داكشي ضد ولا ما عرفتش داك العجب. صافي تما عرفتي شنو درت؟ قلت والله تنتقم من هادو. ديك الساعات اول حاجه غادي ندير وانا عارفه، حيت راه انا اللي خليت لهم الفلوس وعارف الكارطه راه هي باش كيخدموا، حيت خواتاتي ما خدامينش والوالده ما خداماش. ديك الساعات هزيت لابليكاسيون بلوكيت لاكارت. ما عليناش، نسيت ما قلت لكمش واحد اللقطه فاش كنت انا قبل ما نشوف ستوريات كنت شفت واحد الميساج ديال الوالده كتقول لي يا ولدي راه حنا مشينا لمراكش نفوجوا واحد شويه، راك عارف اختك مكتئبه، ولكن غير تهنى على مرتك راه حنا مهلين فيها ما تخافش. وانا شعله فيا العافيه كنقول كيفاش مكتئبه ومراتي جالسه كتاكل اندوميات وراه كيضحكوا عليا هادو، ولكن لحد الان راه ما عارفينيش راني جيت. المهم ما جاوبتش وكنت خليت الفيديو، يعني راه خليت لهم الفيديو ديك الساعات. نكمل لكم صافي بلوكيت لاكارد، ضربات 11:30 الليل، تليفون تيصوني، اختي كتصوني، اختي الاخرى تي كتعيط، وعرفتي شحال من ميساج وانا نعيق. عرفت راه القضيه فيها الكارطه، راه واقيلا بغاو يخدموها وما خدمات لهمش. في الاول ما بغيتش نجاوب، المراه قالت لي هي جاوبي وجاوب عافاك شوف شنو باغيين. هذه هو المشكله، المراه مازال كتدافع عليهم. المهم جاوبت الوالده، درت راسي مصدوم، قلت لهم مالكم بدات كتغوت، اول دير الكارطه ما خداماش وحنا راه كونسومينا العشاء وراه ما خدمتناش الكارطه وراه حنا حاصلين دابا، شوف شنو دير، شوف البنكه ولا شوف لابليكاسيون مالها. عرفتي انا راه كنحس براسي فهمتيني بحال انتقمت، ولكن مازال ما بارداليش. قلت لها كيفاش البلان انا ما فاهم والو علاش؟ قلت لي راه بغينا نخلصوا بالكارطه، الفلوس راه ما بقاتناش. قال لي علاش شحال خليت لكم ديال الفلوس؟ قلت له 10000 درهم اللي خليتي راه فهمتيني تكلفنا بالمدام وداك الشيء. قال لها تكلفتي بالمدام ولاقيها كتضرب في اندوميه لا تقريبا ضربه دابا 11 اليوم ديال العمليه وكتقولي لي راه مشات الفلوس على مرتك. تما سكتو، بدات كتبكي. لا قالت لي ديك اول دير انا غير وانا نقطعها. قلت لها الوالده كيفاش البنيه صغيره ما بقاتش فيك وبنت ولدك ما بقاتش فيك؟ تما سكتت واحد السكته طويله وانا نسمع اختي كتقول لها اقول له راه كذبات علينا مرتو، قول له راه كذبات علينا. تما عرفت راهم واحد العصابه ما غاديش يتفاهموا ما غاديش يعترفوا. صافي وانا نقول لهم واحد اللقطه، صافي لا كانت غتبقاو مبلوكي حتى ترجعوا في حالاتكم وتدخلوا للدار ونشوفوا مزيان الثلاجه الخاويه وهاد اندومي الناشفه اللي كانت كتاكل مرتي، وديك الساعه نهضروا. قطعت عليها. المهم قطعت صراحه، ولكن واحد شويه المراه بقات كتقول لي لا راه ما خصكش دير لهم بحال هكا فهمتيني، وراه فهمتيني اللي غلب يعف وراه امك هذيك وما خصكش وما خصكش وما خصكش. صراحه بقيت كنفكر واحد شويه وانا نعيط لهم عاوتاني، قلت لهم راه الكارطه تحلات ولكن غير غتخلصوا هذا البلان هذا وغنعاود نسد. صافي قطعت عاوتاني المره الثانيه، بقات عليا المراه لا ما خصكش دير لهم بحال هكا وسمح ليهم. تما صراحه عرفت الكاليتي نتاع المراه اللي عندي، واخا هكا قلت لها شوف هادشي راه واخا ما نكونش كنديروا على ودك راه كنديروا على بنتي، يعني هذيك واش ماشي بنتي هذيك؟ شو كيخليوك بوحدك وكيخليوها هي بوحدها؟ يعني راه شي حاجه ما ناقصه بزاف، لا حليب لا ماكله لا والو. داكشي اللي كان مشينا تكينا لا غدا ليه 6 الصباح سمعت الدقان في الباب. هما راجعين قبل وقتهم، السكان عامرين راكم عارفين، لو شاري الحوايج جداد يعني راهم فهمتيني بروفيطاو مزيان قبل ما نعيق بالقالب. انايا حلوا الباب دخلوا لقاوني قاعد فوق الدار. الثلاجه عرفتي شنو درت لها في الليل؟ اجبدتها للكولوار ما خليتهاش في الكوزينه. وعرفتي شنو داير انا؟ هذيك اللقطه اللي ديال الكاميرا مسجله ومخليها فهمتيني باش غنواجههم فهمتيني، يعني مخليها لهم تيدخلوا، يعني انا عارف هما غاديش يتقنعوا اللهم نواجههم شنو داروا. وناري على قصه راه ما يمكنش، يعني هنا كتعرف فهمتيني خصك ديما تعرف تيكيليبري بيناتهم. وما والله ما عرفت صراحه شنو نقول، تخليوا لي كومونتير ديالك وتقولوا لي واش كاين شي غلط هنا وشكون اللي داروا. المهم نكملوا بعدا ونعرفوا في الاخر. المهم دخلوا الوالده قالت لي ديك اللعبه نتاع جيتي علاش ما علمتيناش؟ ما جاوبتهاش. المراه جالسه حدايا وشاده بنتها وجهها صفر مازال وعينيها حمرين بالدموع ولكن ساكته جالسه حدايا. قلت لهم مشات الشيء الوالده. قالت لي شنو راه هادي؟ قلت لها شوفي الثلاجه، شيرت لها بيدي الثلاجه، قلت لها شوفي الثلاجه وجعلت لها التلفازه. داك الفيديو ديال الكاميرا تما شافت راسها كتقول لاختي ما عندنا ما نديروا لا خلي الثلاجه خاويه ويلا نمشيو فهمتي. وديك الضحكه الشريره دارت اختي وهادي صافي داخو والصوت كان واضح مزيان. اختي الكبيره صافي فهمتيني ولا وجهها ابيض، الصغيره بدات كتبكي تما، امي بقات واقفه مصدومه ما لقات ما تقول. قلت لها شوفي امي، قلت لها بشويه صراحه ما غوتش ما والو. قلت لها الوالده خليت لك فلوس بنتي ماشي فلوس مراكش، خليت لك امانه
مرا حامله وغتولد وبنتي عندها 11 اليوم دابا، وانتي خليتيهم بلا ماكله بلا والو، ولبستي حوايجك ومشيتي لمراكش وزايدها بالعائله الحقيقيه. صافي الويضه عرفتي تما يا طاحت على ركابها، بدات كتقول ولدي الشيطان راه اختك اللي قالت لي، اختي عاوتاني قالت لك دابا انت اللي قلتي لي هو كيصيفط بزاف وما غاديش يعاق. تما بداو كيتخاصموا بيناتهم قدامي، كل وحده كتلوح على الاخرى. قلت لهم صافي بركه، هزيت صاكي اللي كنت جايب فيه دوك فهمتيني دوك الكادوات من المانيا وداك الشيء، عطيت الكادو ديال الويضه، عطيتها كل شيء، عطيتهم في سكنها وقلت لهم شوف من اليوم كل واحد يعيش في بلاصتو فهمتيني. صافي هاد الدار ديالي وديال المدام ديالي وبنتي، نتوما سيروا رجعوا لداركم، الكارطه عمركم لا بقيتو شفتوها، الا بغيتو تشوفوا البنت ها يا مرحبا بكم، ولكن بشرط تحترموا امها، حيت هي اللي بقات معايا ملي كنتو نتوما كتضحكوا عليا في السطوريات. العائله الحقيقيه. الوالده بقات تما كتبكي وطلب السماحه من مراتي، ولكن مراتي صراحه ما جاوباتهاش، هزات بنتي ومشات للبيت. صافي تما فرقنا الشغل. من تما تقريبا دابا راه داز تقريبا شي 3 شهور وانا مشيت لالمانيا، ولكن هاد المره كل شهر كنصيفط الفلوس للمراه نيشان، وهي اللي كتصرف على راسها، هي اللي قايمه براسها، هي اللي كدير كلشي. الوالده مره كتعيط كتبكي كتقول توحشت بنتي، كنقول لها شوفي باب الدار محلول، ولكن راه ما تعوليش فهمتيني تكون ديك الثلاجه عامره ولا شي حاجه، وما تعوليش تحلي الثلاجه. صافي مرتي من بعد صراحه ولات الحمد لله بخير، كرشها برات وبنتي ولات مزيانه كبرات تبارك الله. صافي وتعلمت واحد الحاجه في هذه الغربه، وتعلمت واحد الحاجه من هذا البلان هذا، هو المشاكل اللي كطرا ما بين الام والمراه راه ديما ضروري، واخا تقول لك بنتي واخا تقول لك ما عرف شنو تقول لك، ضروري داكشي كيطرا. اللهم بنادم يعطي التقار. وانتوما اخوتي شنو بالكم في هذه القصه هذه؟ خليوا لي كومونتير شنو بالكم المشكل فين كان في الاساس، واش في المراه واش في الولد واش في مو، يعني شنو بالكم فيه؟ خليوا لي كومونتير. وما تنساوش القصص الجايين ان شاء الله راه شي حاجه واعره، خصوصا الجارات المسمومات اللي صراحه ما تيرحموش. وكاينه القصه الثانيه اللي موراها ديال خونا اللي خانتو صحتو خانتو مرتو دقه واحده. جوج قصص حقيقيين واعرين غادي تحطوا ان شاء الله في القناه. ما تنساش دير ابوني. كان معكم فاطمي، السلام عليكم.